النهارده بقى يا ولاد انا هحكي لكم حكايه انما ايه حلوه قوي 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 وفيها مغامرات انما ايه علشان تعرفوا ان جدتكم كانت صحفيه شاطره قوي. بصوا بقى. وحسيتي بايه وانتي بتقتلي جوزك؟ استمتعتي يعني وانتي بتقتلي جوزك؟ انت ساديه على فكره. انت عارفه يعني ايه ساديه؟ لو رجع بيكي الزمن هتقتلي جوزك؟ طب انت بتحبي القتل ولا بتكرهي جوزك؟ ليه؟ ليه؟ حرام حرام. اطلع فوق. ايه ده؟ ايه كم الاسئله المستفزه دي؟ انا نفسي افهم المشاهد بيستفيد ايه من البرامج دي. منال بتعمل فرقعة إعلامية، مش مهم المشاهد يستفيد. اهلا بيكم في مسابقه حلم الاحلام. ابعت حرف حرف رساله هتكسب معانا شقه، عربيه مرسيدس او سبيكه ذهب. اتفضل. وادي مسابقات النصب على الناس. تبعت رسالة ب5 جنيه وبعدين تبعت لهم رسالة تانية يبعتوا لك رسالة فيها سؤال و3 أجوبة، تختار الإجابة وتبعت لهم رسالة ب5 جنيه وسؤال يجر سؤال ورا سؤال وهوبا تلاقي نفسك مفلس. معاكي 5 جنيه سلخ. بس يا علي بقى انت بتهزر. وعملتي ايه بودنه؟ ندمانه على اللي انت عملتيه؟ انت مجرمه على فكره. انت عارفه ان انت مجرمه؟ واشمعنى قطعتي ودنه؟ عملتي ايه بودنه لما قطعتيها؟ ليه ما قطعتيش مثلا مناخيره؟ حرام عليكي. ليه؟ ليه؟ نطلع فوق. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله العظيم انت اللي سادية و60 سادية يا منال. معلش يا علي ما تخافش، أنا عارفة اترعبت. ها معلش يا حبيبي، ودنك ومناخيرك بخير. فكرة هايلة إنجي. مش بس كده يا فندم، الحملة هدفها كشف برامج الفضايح اللي بتستغل مشاكل الناس البسيطة عشان تعمل شو فرقعة إعلامية بدل ما تساهم في حلها. برافو عليكي. البرامج دي انتشرت جدا جدا يا فندم. خصوصا برنامج اللي اسمها منال محروس. أيوة يا فندم والله برافو عليك، حضرتك جبت التايهة. هي منال التايهة، قصدي منال محروس يا فندم. أنا هبدأ ببرنامجها. وفي كمان برامج المسابقات يا فندم اللي بتستغل أحلام الناس البسيطة علشان تلهب فلوسهم. البرامج دي انتشرت جدا يا جدا إنجي. جدا. تصدقي ان في ناس بتصدق الكلام ده وبتتصل فعلا؟ تصدق يا أستاذ جميل، أنا مش قادرة أصدق إن في ناس لسه بالسذاجة دي. بقول لك يا إنجي، انا عايزك تخلصي الموضوع ده ويكون على مكتبي في اسرع وقت ممكن. حاضر يا فندم، من عينيا الاتنين. حضرتك بس بربش هيبقى قصادك. شكرا. عن إذنك يا فندم. اتفضلي. الو، برنامج دولارات ممكن اشترك معاكم؟ يا نهار ابيض، مش ممكن. ايه ده؟ والله لا جن ولا زفت، ده نصب علنا. بس شايفة نسبة المشاهدة رهيبة. بصي. صدق يا واد يا سامح، انا انا بفكر كده اعمل لنفسي فيديو كليب راقص غنائي رومانسي كوميدي، والله هجيب نسبة مشاهدة فظيعة. فظيعة. انت مالك كده؟ افتكرت ان انت انثى دلوقتي؟ ما تخرس ياض، انت غصب عنك، فاهم ولا لا؟ مش بتقول لك اخرس يوه؟ دلوقتي وسطيكوا. حاجة فظيعة. تتفرجوا على ايه؟ بنتفرج على منال سعيد. طب تمام، اقفلوا بقى اللي بتتفرجوا عليه وركزوا معايا شويه. ايه خير؟ بصوا بقى، انا هعمل حمله صحفيه كبيره جدا عن البرامج الغريبه اللي بتتفرجوا عليها، وعايزاكم انتوا الاتنين تساعدوني. الله فظيعة، انا بحب الحاجات دي قوي. في ايه؟ اهدي كده، انا قلت لك رايحين رحله الملاهي. الحاجات دي قوي. هتعملي ايه يعني؟ فهميني. هعمل كبسوله تتبلعي يا انجي. مش بقولك مش قوي. يخرب بيت ساندوتش السكالانس اللي بتضربيه كل يوم الصبح وبيضرب لك نافوخك. بص بقى، هتنكر في شخصية أكبر تاجرة برشام وهسمي نفسي كبسولة، وعايزة منال سعيد دي تلف ورايا زي النحلة علشان تعمل أجمد حلقة عن مافيا تجارة البرشام.
بالشفا يا منال، بالشفا. شفت يا شعبولة الولية مسكت جوزها قتلته وقطعته. ملهاش حق بصراحه. هو ايه ده يا اخويا اللي ملهاش حق؟ ما منال كشفت كل الحقيقة. انت الست منال دي هرشت لك دماغك. هرشت دماغي ازاي؟ بقول لك ده الراجل كان مجوعها، ده بخيل. تقوم تقتله. تقتله يستحق القتل، ما هم الرجاله كلهم كده عايزين الحرق كده بجاز مخشوش. طب ما تجمعيش يا هبه. سمحت عايز الكريم. يلا جاهز. ما عندناش كريم. شعبولة شعبولة شعبولة، نعم. ايدك على 400 جنيه. ايه 400 جنيه بتوع ايه ان شاء الله؟ عايزه اشتري صندل. صندل ب 400 جنيه؟ ما انا لسه مديك 40 جنيه جبت بيهم شبشب. ايوه ده شبشب، انما الصندل تحط صفر جنبه على طول. ايدك وبحبح ايدك شويه عشان انت عارف الرجاله. أيوة عارف. البخله بيحصل فيهم ايه. ايوه خد يا روحي ما تعب 1000 جنيه اهم، عشان يمكن تبقي محتاجه تشتري شراب مع الصندل. حبيبي. كان نفسي اركب الاسانسير بس انا في الارض. الله، ايه ده منال؟ ازيك يا حبيبتي؟ الحمد لله. ايه فينك مختفيه ليه كده؟ لا ابدا مش مختفيه ولا حاجه، بس انا متابعه برنامجك، انما ايه عامل شغل جامد جدا. والنبي شفتي الحلقه الاخرانيه؟ في حد ما شافهاش؟ تحفه تجنن. الحمد لله، فضل من عند ربنا. عايزه اقول لك يا انجي، الله اكبر، يعني نسبه المشاهده زي الرز، والاعلانات كل المنتجات، ولا بقى التليفونات اللي عماله تجيلي من ساعه ما عملت الحلقه. يا خرابي، الله اكبر، ربنا يكفينا شر الحسد. بسم الله ما شاء الله، ربنا. لا والشتيمه، الشتيمه بقى اللي على الفيس وعلى النت وعلى اليوتيوب وفي كل، وده دليل على نجاحي. طبعا قالوا لي ما دام اتشتمتي تبقي وصلتي. ده انتي ما شاء الله الشتيمه ايه، انا شخصيا لساني دلدل من كتر ما شتمتك. ألقومك. طول عمرك حبيبتي يا انجي، وانا عارفه انك تتمني لي الخير. من يا سلام، ده وبسمعك بودني. ده علي كان يحجز وانا اشتم بجد يا حبيبتي. حقيقة. الحمد لله يا رب يخليكي يا انجي، ما تحرمش مني. انا عايزه بقى عندي ليكي موضوع تكسري بيه الدنيا وتتشتمي شتيمه بجد؟ ما تشتمتيهاش المره دي بقت شتم في الشارع. مش عايزه اقول لك. يا رب يخليكي. ايه تعملي بقى موضوع عن تجاره المخدرات في مصر، تجاره البرشام. الله. هخليكي تقعدي مع اكبر تاجره برشام في البلد. ودي تعرفيها منين يا انجي؟ دي صاحبتي كده الانشيخ. مين دي؟ صاحبتي، بس ما تقوليش لحد. مفيش حد اصلا. اسمها ثانيه كبسوله. كبسوله؟ عرفتيها منين دي يا انجي؟ دي صوتك. عرفتها وكنت بعمل تحقيق معاها واتعرفت عليها وبقينا اصحاب قوي. ودي هترضى تطلع تبرشم معايا في البرنامج؟ قصدي تطلع ضيفه معايا يعني؟ ولا يهمك، طبعا هكلمها لك واخد لك منها شريط. قصدي اخد لك منها ميعاد. يا رب يخليكي يا انجي. انت عارفه بجد دي بقى هتبقى خبطه. دي هتبقى حته خبطه. حبيبتي يا انجي. يا وليه احترمي نفسك بدل ما اكلك جوزين اقلام في الشارع. استنى بس، اهو بص، اهو الاستاذ علي جه اهو، راجل محترم وهو يحكم ما بيننا. في ايه يا مجانين؟ يا وليه احترمي نفسك بلاش فضايح. اسكت انت خالص، انا هحكي له على كل حاجه. بص يا استاذ علي، دلوقتي منال عايزاني اطلع معاها في البرنامج، اقول كلمتين واخد 5000 جنيه. فيها حاجه دي؟ كم؟ 5000 جنيه 5000 جنيه؟ بحالهم. ليه؟ كنت محللة عسكرية ولا خبيرة استراتيجية؟ ده أنا صحفي بقالي حاجة و20 سنة وبقعد أنتع في المقالة ب 500 كلمة وبقبض 2000 جنيه في الشهر. قولي له يا ننوس عين امك ايه هما الكلمتين؟ او كلمتين وخلاص بقى، مش مهم. مش مهم. الست منال عايزاها تطلع في البرنامج تقول ان انا ما بعرفش. ما تعرفش إيه بالظبط؟ ما بعرفش. طب مش عيب واحد طويل عريض شحت زيك ويبقى ما بيعرفش؟ ما تروح تتعالج يا أخي. يا اخي انا سبحان الله انا بلا فخر والحمد لله بعرف وبعرف كويس قوي كمان، بس هي عايزاني يعني قال ايه تقول كده وكده، قال يعني عشان الحلقه تحلو. طب كويس، خلي الحلقة تحلو وخليها تقول كده وكده، وأول ما هبة تطلع في التلفزيون والجمهور يشوفها هيفهم أنت ليه ما بتعرفش. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا وليه
يا وليه عايزاني اطلع اقول ما بعرفش عشان خاطر 5000 جنيه؟ شعبولة بولة بقول لك ايه، بتوع الاعداد قالوا لي ان عندهم استعداد يبقوا 7000 جنيه 7000 جنيه؟ مقدم. مش عارف، انا حاسس ان انا ضعيف. تصدقي ان انا فعلا شكلي ما بعرفش ولا ايه؟ مش قلت لك يا منال. بص ودقق يا معلم، قول ايه الفرق بين الصورتين دول؟ احنا النهارده جايين نكسبك 30,000 دولار كاش. بص ودقق يا معلم، انت بس رن علينا واحنا اللي هنكلمك. الو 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 يا عم، دي 5 مرة اتصل الخط يفتح ويقفل في نفس الوقت. اهلا بيك في برنامج مفيش فرق. للاشتراك في البرنامج اضغط رقم 1. اها 1. لعدم الاشتراك في البرنامج اضغط رقم 2. وانا بتصل عشان ما اشتركش. للخروج من البرنامج اضغط رقم 3. اخرج اروح فين؟ اخرج اروح فين؟ هو 1. لإنهاء المكالمة اضغط رقم 4. انهي ايه؟ انا هكسبكم يا هكسبكم، هضغط 1 هو. أهلا بيك في برنامج مفيش فرق. للغة العربية اضغط رقم 1. للغة الإنجليزية اضغط رقم 2. ده انجليزي ايه؟ عربي. 1. للغة الأسبانية اضغط 3. للغة الفارسية اضغط 4. ايه اللغة الفارسية دي؟ احنا ناقصين؟ هو رقم 1. الله يخرب بيوتكم انتوا نصابين. ناخد اتصال ونقول ألو. أيوة، مين معانا؟ أسماء. سمسمة ازيك؟ الحمد لله. منين يا أسماء؟ أهلا بيك وكل أهل الشرابية معانا. الهلج موجود في الصورة اليمين ومش موجود في الصورة الشمال. تقدري تقولي لنا إيه الفرق بين الصورتين دول؟ الهلج نكد عليك وعلى اللي خلفوكي، الهلج وربنا الهلج. بس يا أسماء ده اللي لفت نظرك. غلط يا أسماء، كلمينا مرة تانية. طبعا أنا هتصل، أنا عارف الإجابة وأكيد هكسب. ألو؟ للغة الصينية اضغط رقم 43. صينية مين؟ صينية مين يابا؟ هو 1 هو 1. أنا جاني الضغط من كتر الضغط. أهلا بيك في برنامج مفيش فرق. للإجابة الصحيحة اضغط 1. للإجابة الخاطئة اضغط 2. هو أنا اللي عبيط ولا أنتوا اللي عبطة؟ أها 1 1. الله يخرب بيوتكم يا نصابين. أهلا بيك في برنامج مفيش فرق. عفوا، لقد نفذ رصيدكم. لخدمة سلفني اضغط رقم 1 أو قم بشحن كارت جديد لإعادة نفذ رصيدكم؟ رصيدكم الحالي يخرب بيت أبوكوا، خربتوا بيتي يا ولاد السرمة. بصوا بقى، احنا محتاجين معلومات اكتر عن تجاره البرشام وعن التجار الجمله وتجار التجزئه كمان. خلاص كاميليا، انت ممكن تساعدينا في المعلومات دي عشان جوزك ظابط. اوكي، اعتبريني من هنا ورايح كاميليا كرومبو. انا هجيب لك كل المعلومات اللازمه وهظبط لك اللبس والاكسسوارات والميك اب اللي يليق على كبسوله. لا يعني بصي اطمني. طب بقول لك يا انجي، ممكن علي يساعدنا في الموضوع ده؟ ايه انا قلت ايه؟ علي ايه؟ وطي صوتك. علي ما عارفش حاجه خالص عن الموضوع ده. ليه يا انجي؟ يعني ايه ليه يا انجي؟ تخيلي انت واحده رايحه تقول لجوزها انا هتنكر في شخصيه تاجره مخدرات، اكيد طبعا هيمنعني. اوعى تقول لعلي حاجه. سامح خلاص انا مش هتكلم نهائي. كوكي لسانه اللي طول كده، ارجوكي عيب. نرجع لخطتنا. أيوة. بصوا بقى، احنا اول حاجه لازم نعملها ندور على بيت قديم في منطقه عشوائيه ونزرع جواه ايه؟ كاميرات علشان نصور منال وهي جوه الحلقه وهي مش واخده بالها ان احنا بنصورها بكاميرا تانية. فهمتي حاجه؟ سيبي الزرع عليا انا يا انجي، انا اللي ازرع لك بقى. لا انت فهمتني غلط خالص. انا بتكلم عن زرع الكاميرات يا انجي. ايه ده الرخامه دي؟ انا اللي بتكلم عن زرع الكاميرات. خلاص فهمت لكن غلط.
ايوه يا منال، ازيك يا حبيبتي؟ انا الحمد لله. بصي يا ستي، انا اتفقت مع كبسوله وهي موافقه انها تسجل معاكي الحلقه الاولى، ومبدئيا هتشوفك بكره الساعه 9. هخلي كاميليا تعدي عليكي الساعه 7 وتوصلك لحد هناك. معلش يا منال والله كان بودي اكون معاكي، بس انا هبقى مشغوله مع الولاد قوي بكره. بالتوفيق. باي يا حبيبتي. بتكلمي مين؟ دي واحده صاحبتي. ايوه مين يعني؟ واحده ما تعرفهاش يا علي. ها، تحب احضر لك عشاء ولا هتنام؟ اعمل لك رز بلبن؟ اعملي لي رز بلبن. احسن يا حبيبي، برضو تنام خفيف. مساء الخير يا استاذ علي. مساء الخير يا منال. عامل ايه كده؟ انا كويس، انا عامل كويس. والمدام عامله ايه؟ المدام كويسه الحمد لله. لا انا قصدي عامله ايه، طبخه ايه؟ طبخه محشي باين. كنت عايزه اسال حضرتك كده، بما انك يعني صحفي جهبذ. جهبذ يعني ايه؟ جهبذ يعني مدقدق دقرم كده، دقرم في شغلتك. دقرم؟ انا دقرم. كنت عايزه اسال حضرتك، انت تسمع عن الست اللي اسمها كبسوله؟ كبسوله؟ اسمع عنها. طب اصل انا بجهز حلقه عن البرشام، وكنت عايزه يعني حضرتك تحكي لي عنها. هي كبسوله؟ اسمها كبسوله، دي واحده ست. لا والله، يعني انا هطلع في البرنامج اقول كده؟ لا يعني اقصد هي واحده ست قادره وفجره. ايوه. بتتكلم بالسنج والمطاوي. ايوه. بس بيقولوا اسعارها كويسه. اسعار ايه؟ هي اسمها ايه؟ كبسوله. يبقى اكيد اسعارها في البرشام. هو انت يا استاذ علي كنت بتستقضى منها ولا ايه؟ لا يعني بصي، انت هتنبسطي منها بجد. بيقولوا لها علي بس، وسلمي لي عليها وقولي لها تبقى تعدي عليا. حاضر. يلا سلام. استاذ علي باين انك كنت نازل. اوكي، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. عالم تايهه. بطل عامل مكونه من 5 حروف، شيل الحرف الرابع والخامس تبقى مشروط. يلا اتصل وجاوب تكسب $20,000. ومعانا اتصال نقول الو. الو، مين معايا؟ عاشور من برج المدابر. اهلا بيك يا عاشور، وكل اهالينا في ابراج المدابر. جاوب واكسب يا عاشور. ايه هي الدوله المكونه من 5 حروف؟ قطر. غلط يا عاشور. لبنان يا عاشور، لبنان. الو الو. ايه ده؟ بتعمل ايه يا سمير؟ بتتابع البرامج العبيطه دي؟ دول $20,000 يا رجاء. يا حبيبي، مين قال لك اساسا ان هم بيكسبوا اي حد؟ عايز اقول لك حاجه، لو البرنامج ده بيدفع جايزه $20,000، المذيع بتاعه يطلع كده بفانيلا من البالة ب15 جنيه. وانا هشتري الفانيلا. بليز رجاء، سيبيني اتصل لك. مش هتتصل، بقول لك. الله يا حبيبي، انا بقول طبعا الفاتوره بتجيلي نار ليه؟ اتاريك طول النهار 0900 0900. نفسي اكسب مره واحده، اعوض بس الفلوس اللي علينا بتاعت التليفونات والاتصالات والبلاوي. مش هتكسب يا سمير، مش هتكسب يا حبيبي. دول نصابين. عارف الناس اللي بيتصلوا دول؟ موظفين في الاستوديو، مفيش جمهور خالص بيتصل. يعني اروح الاستوديو ولا اعمل ايه؟ يا حبيبي، انا مستغربه جدا ان دكتور محترم مثقف زيك يصدق البرامج الساذجه دي. طب بص، عشان اريح ضميري انا هتصل مره واحده وهقول لهم لبنان واقفل. ولا لبنان ولا بتنجان ولا التليفون ولا التلفزيون. اما براوه براوه. الشنطه دي حالي خضتني، فيها شويه حاجات. والله انت كده جاوبتيني. فيها لبس. بتاع مين؟ بتاع كاميليا. وايه اللي جابه هنا؟ جيب الغلط وانا رايحه عشان ارجعه. سلام.
ايه اللي خلاكي تاكلي البضاعه بتاعت المحل؟ هقول لك بس ما تضربنيش. هضربك؟ قولي. اصل الشركه بتاعت الشوكولاته عاملين مسابقه، عاملين ايه رقم كده، اللي ياكل الشوكولاته ويبعت لهم الرقم يكسب خاتم الماس. الماس؟ ده انا هكهرب اللي جابوكي. انتي تعرفي الماس يا هبه؟ وما عرفوش ليه يا حبيبي؟ بكره البسه واغيظك كده وافرسك. مش هتلاقيني يا روحي، هكون فلست واتسجنت واتخرب بيت ام اللي جابوني. لا يا حبيبي ما تخافش، ما انا ساعتها بقى ابيع الخاتم وادفع لك الكفاله واطلعك براءه. تطلعيني براءه؟ وكان لازمتها ايه من الاول؟ تعرف كبسوله؟ كبسولة ليه؟ الحقن أسرع وأحسن. حقن إيه؟ طب بلاش حقن، اللبوس دايما أمان. كبسولة دي تجرة برشام. ما شاء الله عليها، برافو عليها والله، فعلا البلد محتاجة لها سيدة فاضلة. أنت بتهزر يا سمورة، بقول لك تجرة برشام يعني تجرة مخدرات. يبقى سيدة ملعونة منها لله، الله يخرب بيتها. وأنت تعرفها منين دي؟ أنا معرفهاش، بس أنا لازم أعرفها. لازم تعرفها، ودام انت لازم تعرفها يبقى انا برضو لازم اعرفها. ليه ما تعرفش؟ هتجنن يا سمير. مساء الخير يا معلمة كبسولة. يا اهلا بكمولة الأمورة. انا جبت لك بقى ست الحسن والجمال، المذيعة منال. اهلا يا منال، منورانا يا حبيبتي. مالك يا روحي كمشانه في روحك كده؟ هو احنا بنخوف ولا ايه؟ لا ابدا، بس هو اصل حضرتك يعني المكان زي ما تقولي كده. مالها المكنه بتاعتي يا حبيبتي؟ مش عاجباكي في ايه؟ لا هو حضرتك المكنه زي الفل، لا المكنه حلوه بصراحه بقى ما شاء الله. بقى هو المشكله ان انا اللي حاسه ان بس طلبك عندي يا حبيبتي غالي والطلب رخيص. خدي دي هتظبطك، ها؟ هتخلي نجومك كده تلعلع. امسكي. هو ايه دي حضرتك؟ ده تيمو. لا انا عايزه اشرب سحلب. استغفر الله العظيم، ما بنشتغلش فيه. ليه ان شاء الله؟ عشان السحلب ده بودره واحنا ما بنشتغلش فيه يا حبيبتي. خلاص بقى يا منال معديها. المذيعة منال بقى جاية عشان تتفق معاكي على موضوع كده يعني. موضوع ايه يا حبيبتي؟ موضوع ايه يا حبيبتي؟ موضوع الحلقة. موضوع الحلقة ما عنديش مانع خالص، بس ما اظهرش بوشي عشان ما تحسدش. لا هو حضرتك ما تقلقيش، لان احنا هنحط على بقك كمام، عينك غمام، وشك يا ماما. بصي حضرتك، هو في شريطه سودا بتبقى محطوطه كده ومحدش بيعرف وشك خالص. وماله، ما يضرش. هتقبجيني كام بقى لا مؤاخذه؟ هو حضرتك 20,000 كويس؟ لا يا حبيبتي، انا هقبض 50,000 وهظهر بوشي. بصي 30,000 وريحي الكلام. خلاص بقى يا معلمة، حلوة قوي 30، حلو، مشيها بقى يا معلمة. ماشي، علشان خاطر كاميليا الأمورة 30,000 وهظهر بوشي. ميرسي يا كبسولة. وانا بصي يا كبسولة، انا عاوزاكي تقولي ان باباكي اعتدى عليكي وانتي طفلة صغيرة. ايه الكلام الفارغ ده؟ بس انا ابويا ما اعتداش عليا. معلش افتكري ال 30,000 اللي زغفتيهم، وانت ان شاء الله هتقولي كل حاجه. وعايزاكي تقولي برضو ان انت اتجوزتي تاجر مخدرات، فهو اللي غرزك في الشغلانه دي، وانت عشتي حياتك بتكافحي المرض، فبعد كده اضطريتي تغذيه عشان تورثيه. نهارك اسود، انت عايزه تلبسيني مصيبه؟ انا ما قتلتش حد. انا عايزاكي تقولي كده. حاضر، مفيش مانع، عشان خاطر كاموليا، بس اقبضهم بالدولار. انا عايزه اولع فيكي بسولار. بتقولي حاجه؟ لا يا حبيبتي. ابو شكلك. وكمان عاوزاكي تقولي بس بقى افصلي شويه. انت ايه متريليوز من ساعه ما قعدتي وجعتيلي نافوخي وطيرتي البرشامتين اللي واخداهم. جاتك القرف. خلاص عرفت انت عايزه ايه. عايزاني اكلمك عن انجازاتي في عالم البرشام، وازاي ان انا غزيت السوق المحليه لحد ما وصلت للعالميه، صح؟ دي رحله كفاح لازم تظهر للناس. ما تقلقيش. بصي يا كبسوله، يعني انا عايزه اخدمك عشان تزودي نسبه المبيعات مش اكتر. ازاي يعني؟
انت مش بتكافحي المخدرات؟ يا حبيبتي انا لا بكافح مخدرات ولا حشرات، انا عايزه بس الحلقه تبقى طلقه كده، عايزاك تولعيها لي. حاضر. لوز اللوز، وهو ده المطلوب. منورة يا منال، منورة. هل مسابقة امبارح كان الخاتم ظهر في الصورة الأولانية في الخنصر، وفي الصورة الثانية ظهر في البنصر. لا أنا امبارح كنت بحل مسابقة تانية خالص. عضو في جسم الإنسان لو أضفنا له حرف النون بنلبسها في العمر مرة واحدة بس. نلبسه في العمر مرة واحدة بس؟ برافو عليك يا مغاوري الخزوق. ده مش مرة واحدة بس، اللي بتقول عليه ده يجي 50 مرة في العمر. لا لا لا، يبقى ما فيش غيره، هو الخاتم. برضه واضح انك انت حافظ مش فاهم. المهم يا دكتور، أنا جاي ليك في موضوع مهم جدا وحساس جدا جدا جدا. ايوه بس انا دكتور امراض نسا. مش موضوع أمراض نسا، موضوع الموبايل دي. تصليح الموبايلات اخر الشارع. لا هو انت فاكر انه بايظ لا سمح الله؟ لا ده شديد جدا جدا جدا، وانا عاوزك تشتريه. مش عايز اشتريه. وانا عاوز ابيعه. عايز تبيعه ليه؟ اصل بصراحه يا دكتور مزنوق في ثمنه. مزنوق ليه؟ عايز اشتري بثمنه كروت شحن عشان اتصل واحل مسابقه الليله دي. اها قلت لي الخاتم كان في انهي صبع؟ البنصر. يا راجل شامح ايه رايك؟ شكلي تاجرة مخدرات كده اخض. يا لهوي يابا، انا اول ما شفت اتخضيت. كبسوله بجد يعني. طب قول لي الكاميرات جاهزه هنا؟ كله هنا تمام، اروح الاوضه التانيه اتاكد. طب يلا بسرعه منال جمالها جايه. طيب. يلا انكشف من قدام. طيب انا معلمه الله. كتكونيلة محدش بياكلها بالسهل. سامع كده ايه الاخبار؟ تمام، بس في كابل باين هنا باخفيه. يلا بسرعه زمانهم جايين.
كلمينا عن حياتك العاطفيه. ايه انسه دي يا حبيبتي؟ ايه انسه دي؟ برضو الاحترام حلو يعني. لا يا حبيبتي كده أنا قله بحاول احترام. يعني احترمك، بحاول والله جاي لا على يا نفسي. اتفضلي. حبيبتي انا اتجوزت 13 راجل. ما شاء الله. طب هم فين دلوقتي؟ ليه وجع القلب ده؟ راحوا عند اللي خلقهم، الله يكحمهم مطرح ما هم. مين؟ ايه؟ طب مندوح ستوب. بصي هو حلو يا كبسوله، لا حلو يعني بس مش ده اللي انا متوقعه منك خالص. انا عايزاكي تسخني لي الحلقه كده. يعني لو حياتك فيها تحرش، عندك حد خطفك وانت صغيره، حد سرق اعضائك وانت ماشيه جنب الرشاح، يعني بعد كل اللي انا قلته ده مش عاجبك كلامي؟ بقول لك ايه يا اختي، انا من قبل ما اقول اي كلمه تانية 15,000 جندي على الترابيزه هنا قدامي، وبعد ما نخلص 15 زيهم. قلتي ايه؟ قلت ايه يا حبيبتي؟ احنا انتاج محترم، اللي انت عايزاه امسكي. هاتي القرف. حلقه منيله بنيله كده يا حبيبتي تحت امرك. ده انا كده هقول قول ولك لك، انما ايه هيعجبك يا منوله؟ لا انا عايزاكي بالشنطه اللي خدتيها دي تتدرمغي في الارض، عايزاكي تتدرمغي كده قدامي. مين دي اللي تتدرمغ يا روح الروح؟ انت بتتكلمي المعلمه كبسوله. بس منورانا يا منوله. خدي الصنف ده بقى هيعجبك قوي، دي هديه بسيطه عشان مجيتك. امسكي حرونات في جلدتك. بصي يا كبسوله، مبدئيا دلدلي الشنطه اللي جنبك دي، ما توديناش في داهيه. حاضر، اتكلمي بأدب وما تشوحيش. سوري انا اسفه. اللي بيشوح هنا بقطع له ايده. لا انا اسفه بجد. حاجه قله ادب صحيح. قولي قله الادب ولسانك طويل. بصي يا حبيبتي، احنا هنقول ان الحلقه اللي سجلناها معاكي نجحت، وبناء على طلب الجمهور احنا بنذيع حلقه تانية، كاننا بنسجل حلقه تانية معاكي. قولي. يا ضلاليه، اعلام فاسد. طيب ما عندكيش طرحه تانية يعني عشان كاننا حلقه جديده؟ مالك ومال طرحتي يا حبيبتي؟ الطرحه دي انا جايباها من وكاله البلح، موصيه عليها. لا وانت الصرف بتفهمي باين. في الشياكه؟ لا ما بفهمش حقيقي. ماشي. مندوح جاهزين؟ كلم يا مندوح. اكشن. كبسوله، كلمينا عن البرشام. قلتيلي بقى بحب قوي اتكلم عن البرشام. البرشام اصناف كتير قوي حقيقه، يعني في صنف يخلي الزبون من دول طاير فوق، طاير في السحاب كده، مش حاسس بيرفرف كده. ونوع تاني يخلي الزبون من دول عايم على وش الميه ريلاكس كده، كانه ايه بيسبح. وفي نوع تالت بقى يغوص في اعماق البحار ويعوم على السمك، ده بقى ايه بيبلبط كده. انواع كتير بقى، اقول لك ايه ولا ايه؟ لا انت موسوعه يعني طبيه، يعني مش عارفه اقول لك ايه، يعني نوع الشهاده اللي انت حاصله عليه غريب. طب بالنسبه للاسعار طمنينا. لا الاسعار في متناول كل المدمنين الحقيقه. احنا هنا علشان نساعد في بناء الاقتصاد. ده حاجه مهمه جدا ان احنا نقف جنب الدوله. كبسوله، انت عندك اجندات خارجيه؟ يا حبيبتي، امال عندي اجنده كبيره كده ما شاء الله، بكتب فيها كل الاسعار وكل المبيعات، اجنده مخططه. بس الحقيقه ما بكتبش فيها حاجه، اصلا انا ما بعرفش اكتب. والله؟ طيب كبسوله معلش، ايه علاقتك بالمافيا؟ الا قلت لي علاقتي بالمافيا؟ انا شفته 3 مرات. وايه ده؟ فيلم مافيا بتاع الممثل القدير احمد السقا. امال كبسوله، في نهايه الحلقه تقولي ايه للشباب؟ احب اقول من موقعي هذا لكل الشباب، اقول لهم ما تبخلوش على روحكم. يعني عايز تبرشم بالعقل، عايز تبرشم اوعى والمضروب، تشتري الاصلي. وزورونا تجدوا ما يسركم. كبسوله على عسوله. مساء الخير يا استاذ جميل. انجي طمنيني، عملت ايه؟ تمام ما تقلقش، كله زي الفل. السيديهات دي عليها كل حاجه، خليها عندك وانا هخلص الموضوع واجيبهولك الصبح. سلام عليكم. مالك متصبعه كده ليه؟ سايبه علي لوحده في البيت، مش عارفه هيعمل فيا ايه. سلام بقى. مساء الخير يا علي. كنت فين يا هانم؟ كنت عند الكوافير.
انا مش مكلمك من شويه قلت لي انك مع كاميليا؟ ايوه يا علي، كنت مع كاميليا عند الكوافير. في ايه يا حبيبي؟ لحد دلوقتي؟ انت عارفه الساعه كام؟ علي لو سمحت، انا راجعه من بره مش شايفه قدامي. لو عايز تتخانق ما عنديش مانع خالص، بس يا ريت تستنى للصبح اكون نمت وارتحت. تصبح على خير. انا حاسس ان مراتي بتكذب عليا ومخبيه عليا حاجه. هو ايه الجديد؟ ما دام ست يبقى بتكذب على طول. اوعى تصدق الستات ما بيعرفوش يكذبوا، لا ده اكل عيش. لا لا لا، الستات مزاج قوي في حكايه انهم يكذبوا على طول. يعني ايه؟ شوف، خد الامور بسلاسه، اشتري دماغك يا راجل، ما تعقدش الدنيا وخد على قد على حاضر، لا ايه لا اوكي على طول. خش نام انت وروق، ما تناقشهاش، ما ترفضش اللي تطلبه، واعمل اللي انت عايزه. صدقني انا اهو 40 سنه مع جوجو. شفت جوجو ما شاء الله حجمه قد ايه؟ ما شاء الله. ولا اتهزيت زي ما انا. تصدق ايوه زي ما انت فعلا. الحمد لله عايش فل، بقوم وانام واصحى. بتجري؟ بجري؟ لا مش دايما، مش دايما بس لما ببقى مسجون بنف تخيل. ولما ابقى تعبان عايز اروح بروح. تيكت ايزي يا عزيزي، وبعدين اشتري دماغك. باي يور ليج. اشتري دماغي؟ باي يور ليج. عندك حق، تصدق عندك حق. بص اديها في الطراوه. هي مين دي؟ مش عرفها. تصدق عندك حق. وبلاد تشيلني وبلاد تحطني، واتلطمت كتير واشتغلت في انواع كتيره قوي من المخدرات. زي ايه؟ اشتغلت في الماريجوانا، واشتغلت يا اختي حتى الكل، عارفه الكل وما عتقتهاش، واخيرا البرشام. طيب انسه كبسوله، ممكن تكلمينا عن حياتك العاطفيه؟ ايه انسه دي يا حبيبتي؟ ايه انسه دي؟ برضه الاحترام حلو يعني. لا يا حبيبتي كده قله بحاول احترام. يعني احترمك، بحاول والله. لا يا حبيبتي انا جوزت 13 انا هحكي لك كل حاجه، كل حاجه، بس انا عايزاك تفهمني. عايزاك تفهمني صح وتسامحني. ماشي؟ شايفين نسبة المشاهدة؟ لا برافو، برافو عليك، برافو برافو. تسيم كده. لا لا عيني هتطير. لا بس الحقيقه يعني شكلك يعني ايه يا كوكي؟ ايه مقرف مقرف. عليكي دي كبسولة قمر كيوت. انت عارفه يا انجي؟ انت عارفه يا انجي؟ إيه؟ انا ايوه خفت اول ما شفتك. ايه ده انت عاملاه جميل قوي. ميرسي قوي. انت عارفه شكل عادل امام في احترس من الخط. مقرفة. تلمي بقى. على العجلة وشبكها بالفستان اللبني. أول ما دخل على الأوضة، لبسها الموضة واتكل على الله. على العجلة